النهاردة هناخد مثال على تدعيم الأعمدة الخرسانية باستخدام القميص الخرساني. طبعا القميص الخرساني هو يعتبر من أهم الطرق اللي ممكن تستخدم لتدعيم الأعمدة الخرسانية. يعني لما نبص مع بعض هنا كده في البي دي اف ده بنلاقي إن تدعيم الأعمدة الخرسانية بيتم طبقا للطرق التالية. أول حاجة التدعيم عن طريق قميص للعمود. القميص ده اللي هو إن أنا بصب كفر للعمود أو غطا كبير شوية عشان أكبر القطاع بتاع العمود. أما في التدعيم باستخدام الفايبر رينفورسد بوليمر أو الاف ار بي، وفي عن طريق عمل قميص معدني للعمود، وفي باستخدام المواد المركبة. احنا في المثال بتاعنا هناخد عمل طريق القميص الخرساني للعمود. طيب تعال نشوف كده مثال مع بعض ازاي ممكن نصمم القميص ده. هناخد المثال مع بعض. بيقول ان احنا عندنا عمود 40 مللي في 40 مللي، 400 مللي في 400 مللي. تمام. مسلح ب 8 فاي 16. ده شكل العمود. الداتا اللي عطيها لي بيقول لي الاف سي يو ب 25 ميجا باسكال. الجريد بتاعت الحديد 360 على 520 ميجا باسكال. والاكتشوال التيميت لود 3500 كيلو نيوتن. ثواني، ايه ده؟ ده الرقم اللي هو عايز يصمم عليه العمود الجديد. يعني مش ده الرقم اللي العمود شايله، لا، العمود بيبقى شايل حمل. الحمل ده احنا بنقول عليه بي اكتوال. جميل. امال احنا عايزينه ايه؟ لا، احنا عايزينه يشيل بي جديدة بقى. احنا عايزينه يشيل حمل جديد. اكيد بيكون قيمته اكبر من البي اكتوال. تمام. في الحالة دي احنا عايزين ان احنا نصممه على ده. هو بيبقى شايل ده. جميل. طيب سؤال، أنا إزاي أعرف ده وإزاي أعرف ده؟ ده على حسب المسألة بقى. يعني في مسائل بتديك البي نيو دي جديد على طول مرة واحدة، وفي مسائل تانية لا، فيها طرق مختلفة. وده اللي احنا هنشوفه مع بعض. تعالى كده نبص في الداتا الأخيرة، وهي الكلير هايت 2.4 متر. ايه كلير هايت ده؟ الكلير هايت ده هو المسافة ما بين البلاطة أو القاعدة اللي العمود قاعد عليها لغاية الكاميرا، في حالة لو العمود ده عليه سقف بكاميرات، أو لغاية البلاطة في حالة لو العمود ده عليه فلات سلاب. طبعا اللي احنا شايفينه هنا 2 متر 40 سنتي كلير هايت. ده معناه إن العمود ده فوقه سقف بكاميرات. فإحنا ما بندعم العمود، بندعم لغاية منسوب الكاميرا بس يعني. طيب تمام. تعالى كده نشوف ايه اللي ممكن يحصل. قال لي الأول إحنا عايزين نتحقق من مدى قدرة العمود لتحمل الأحمال الواقع عليها بأمان كافي. يعني عايز أعرف العمود ده أصلا سيف ولا أنسيف. تعال نشوف. بيقول عشان نعرف إن العمود سيف ولا أنسيف، أول خطوة هو تشيك على الكولوم سكشن. عايز أعمل تشيك وأشوف السكشن ده سيف ولا أنسيف. فبيقول لي إن الحمل اللي أنت عطيهولي، اللي بتقول لي إن العمود المفروض يشيله 3500 كيلو نيوتن. أنت قلت لي إن العمود المفروض يشيل 3500 كيلو نيوتن. تمام. طيب أنا عايز أعرف الحمل ده هل على طول بيبقى جيفن؟ يعني انا على طول الحمل بتاعي ده بيكون جيفن؟ قال لي لا، مش شرط. الحمل ده مش على طول بيبقى جيفن. طيب ده بيتجاب منين؟ قال لي الحمل ده ممكن يتجاب عن طريق حاجات ياما. اول حاجه، غير ان هو يبقى جيفن، يعني ان حضرتك بتاخد المنشأ بتاعك تدخله على الساب وتعمل له تحليل انشائي فتطلع رد الفعل على العمود المطلوب. بس مش دي الطريقة اللي احنا هنتبعها في المسائل بتاعتنا يعني. بالظبط، في طريقة أخرى وهي طريقة الاريا ميثود. طريقة الاريا ميثود دي اللي هي إيه يعني؟ اللي هي عبارة عن إن حضرتك تشوف العمود ده محيط بيه كام متر مربع. تمام. وتضرب الكام متر مربع دول في إيه بقى؟ أضربه في 1.5 في 1.1 في عدد الأدوار اللي هو شايلها، في الحمل بتاع البلاطة والكمرات والحوائط. وطبعا في الحالة دي بيكون دول كلهم جيفن، وكمان حضرتك بتضرب الكلام ده في الاريا اللي بيخدمها العمود. تمام. طيب تعال نبص واحدة واحدة معلش. 1.5 في 1.1 في ال NF هنا اللي هو عدد الأدوار. طيب إيه هو 1.5 وإيه هو 1.1، وإيه هم دول؟ قال لي بص، بالنسبة للسلاب ده
اللي هو الحمل اللي شايلاه البلاطة، وده بيكون عبارة عن التي اس في جاما كونكريت، والحمل الكفر الموجود، وكمان اللايف لود اللي موجود، وبتضربه في المساحة. تمام، يعني أنا ممكن أضرب في المساحة هنا، أو ممكن أضرب في المساحة في آخر خطوة. تمام. طيب وبالنسبة للبيمز، بالنسبة للبيمز والوولز، يعني أنا مش هسيبك تحسب كل الكلام ده، أنا ممكن أديهم لك جيفن على طول مباشرة. أنا ممكن أقول لك البيمز بتساوي كام، أو الوولز بتساوي كام، واللي ما تاخدوش في المسألة ما تحسبوش. تمام. طيب يبقى أنا ممكن أجيب عن طريق الأريا ميثود، ممكن تجيب عن طريق الأريا ميثود. طيب تمام. تعال نجرب كده ونشوف إحنا ممكن نعمل التشيك ده إزاي تاني. هو بيقول إن الحمل 3500. جميل. تعال نجرب. الالتيميت كاباسيتي اوف كولوم. الالتيميت كاباسيتي، عايز اعرف العمود ده بيشيل قد ايه، عايز اعرف هو بيشيل قد ايه. طبعا معادله تصميم الاعمده عادي خالص. البي بتساوي 35% اف سي يو في اريا سي زائد 67% في اف واي في اريا اس. حضرتك بتعوض عادي عن الاف سي يو وعن الاريا سي، وبتعوض عن الاف واي، بتعوض عن الاريا ستيل، علشان تقدر تعرف ان العمود ده يقدر يشيل 1787 كيلو نيوتن. تمام. في التشيك ده بيتغير للحظة، أو ممكن إن أنا أطلب منك حالة خاصة التشيك ده يتغير فيها. إيه هي الحالة الخاصة دي؟ إن أنا أقول لك إن العمود ده هيتم ترميمه من الصدى مثلا، أو إن العمود يعاني من صدأ شديد، أو إن أنا أجيب سيرة أي صدى. طب وده معناه إيه؟ معناه إن حضرتك لما بتشوف العمود في الموقع حديده مصدي، ما ينفعش حضرتك تبتدي تحسب الجزء بتاع قدرة الحديد. يقول لك حديد مصدي، يبقى قدرة حديد إيه اللي هو هيشيلها معاك؟ علشان كده في حالة إن حضرتك بتسمع إن في صدى، أو أنت في الموقع بتشوف إن في صدى، فبتهمل مشاركة الحديد بالكامل، وبيبقى البي التيميت بيساوي 35% اف سي يو في اريا سي. تمام، بس كده بالظبط. بعد كده بتعمل تشيك كاباسيتي، وبتقول هل يا ترى الحمل اللي هو المفروض يشيله اكبر ولا اقل من الحمل اللي هو شايله. فبنلاقي هنا مثلا ان هو كان انا عايزه يشيل 3500، في حين ان هو يقدر يشيل 1787. اذا العمود ده انسيف، وعلشان كده احنا هنتبع طريقة الكولوم جاكيتنج، او الكولوم شميز، او قميص الاعمدة. طيب تمام. خد بالك ان هو لو الرقم ده ما كانش عدى، يعني الرقم ده كان اكبر من 3500، ان هو قدرته اكبر من الحمل اللي عليه، خلاص يبقى العمود سيف، خلصت المسألة على كده. لكن لو العمود انسيف بتحصل المشكلة دي. طيب تمام. تعالى كده نبص مع بعض ايه اللي ممكن يحصل بعد كده. هنبدأ المسألة بتاعتنا بإن إحنا عايزين نشوف بقى القميص، يعني أنا عايز أزود قطاع العمود ده، عايز أعرف العمود ده محتاج قطاعه يزيد قد إيه عشان يبقى سيف. فخلينا نتكلم في العمود بتاعنا اللي هو ذو القطاع المربع ده. الخطوة اللي أنا عايزها دلوقتي هو إن أنا عايز أعرف العمود ده المفروض يتعمل له قميص سمكه قد إيه، سمكه قد إيه. فقال لي بص، اول خطوه بس لازم تعرفها ان العمود لما بيجي يتدعم، انا لازم اشيل الكفر بتاع العمود. الكفر، بالظبط، لازم نشيل الكفر. يعني ال 50 مللي اللي بيبقوا، ال 25 مللي من كل اتجاه دول لازم يتشالوا. علشان كده تلقائيا ابعاد العمود قبل ما نبدا تدعيم فيها لازم يتطرح منها 50 مللي. اذا العمود فجاه كده بقى عباره عن 350 مللي في 350 مللي، بدل 400 في 400. تمام، يبقى دي الخطوة الأولى لما أجي أتكلم على حساب سمك القميص. يبقى المساحة الجديدة بقى بتاعة العمود بكام؟ ب 350 مللي تربيع، وادي كده المساحة الجديدة للعمود. تمام. هي المساحة قبل كده كانت كام؟ كانت 400 في 400، بس احنا لا، بس الكلام ده أثناء حساب قدرة العمود بحالته اللي قدامي دي. لكن لما أجي أدعم لا، ساعتها انا بشيل الكفر اللي على العمود وبسيبه من غير كفر، ببين الحديد، وبالتالي يبقى قدرة العمود دي نقصت، لأن مساحة مقطع العمود نقصت 50 مللي من كل ضلع. تمام. تعالى نحسب القدرة الجديدة بقى للعمود. القلب ده اللي احنا بنسميه الكور بتاع العمود، القلب بتاع العمود بيشيل قد ايه؟ هنعوض زي المعادلة اللي فاتت بالظبط، بس المرة دي هنحط المساحة الجديدة، وهنحط طبعا التسليح هو هو. طب في حالة لو انا كنت قايل لك ان العمود ده فيه صدى، ما كنتش هتحسب الجزء بتاع الستيل اصلا.
تمام. تمام. فالمهم ان انا عوضت هنا وطلعت الحمل الجديد، هو ده اللي يقدر يشيله قلب العمود الخرساني من غير الكفر. طب هو كان مطلوب يشيل كام؟ كان مطلوب يشيل 3500. اذا الجاكيت بتاعي بقى مطلوب منه يشيل كام؟ مطلوب منه يشيل 3500 ناقص اللي بيقدر يشيله الكور بتاع العمود. يبقى انا عايز ان انا اصمم شميز او قميص خرساني يقدر يشيل 2040 كيلو نيوتن. تمام. طب وده يجيب ازاي؟ بنفس المعادله برضو، مفيش اي مشكله. هقول ان الحمل بيساوي 35% اف سي يو في اريا جاكيت زائد 67% اف واي في اريا جاكيت، اريا ستيل جاكيت. تمام. تعالى نعوض. عوضت ده وضربته في 1000 عشان احوله للنيوتن. 35% في اف سي يو، وهنا المفروض نقف وقفه. الاف سي يو اللي هنا دي، مش دي كانت بتاعت العمود؟ اه. طيب انت ليه بتعوض بيها تاني اثناء ما انت بتعمل تصميم القميص، برغم ان القميص ده حاجة تانية خالص وبيتصب بعد سنين السنين من عمر المنشأ؟ ما هو المفروض ان اي بي سي الترميم هو او التدعيم ان حضرتك لما تصب خرسانة تصب خرسانة بنفس الجريد بتاع الخرسانة اللي موجودة. طب ليه؟ ليه انا ممكن اعمل كده؟ ليه ما احطش خرسانة قوية علشان ابقى دعمت العمود تدعيم قوي؟ لا، ما هو انت لو حطيت خرسانة قوية، من المعروف من المعروف ان في علاقة بيانية. العلاقة البيانية دي بتقول ايه؟ بتقول لو دي مقاومة الخرسانة وده معايير مرونة الخرسانة، كل ما مقاومة الخرسانة تزيد كل ما معايير مرونتها يزيد. طيب نفكر الناس بس، يعني ايه معايير المرونة يزيد؟ معايير المرونة يزيد أي تصبح الخرسانة أكثر صلابة. أكثر صلابة يعني low deformation. low deformation. الخرسانة كده مش هتتشكل خالص، تشكلاتها هتقل. فاحنا مش عايزين نحط خرسانة تختلف في تشكلاتها عن الخرسانة القديمة. تمام. ليه؟ علشان ساعتها اللي عنده قدرة أكثر على التشكل هو اللي بيسحب الحمل ناحيته، وساعتها يبقى الكور بتاع العمود هو اللي بيشيل والشميز الجديد اللي انت حاطه ده مش شغال خالص. غير ان كمان حضرتك لما بتيجي تبص في الاليفيجن وتقول مثلا ده العمود بتاعي، يعني احنا بنبص في الاليفيجن، ده العمود بتاعي وده القميص اللي انا حطيته، انا قاطع سيكشن اليفيجن جوه العمود، ده القميص اللي انا حطيته، هو ده القميص. حضرتك لما بتدوس بالحمل هنا والاتنين دول معايير مرونتهم اصبح في فرق ما بينه كبير، انت كده بتخلي الجزء اللي في النص ده عايز ينضغط كتير، في حين ان الجزء الخارجي مش عايز ينضغط كتير. وبالتالي احنا المره اللي فاتت اتكلمنا ان اهم عنصر موجود في التدعيم هو الشير كونكتورز اللي بتبقى طالعه من العمود داخله جوه القميص. مين بقى اللي هيتحمل فرق القوه دي وفرق التشكل ده؟ هو الشير كونكتور. هتلاقي نفسك الشير كونكتورز عندك دايما وضعها unsafe، دايما وضعها حرج. لكن لما حضرتك بتستخدم اف سي يو، مش لازم اقول لك مساويه بالظبط، لكن على الاقل قريبه جدا من الاف سي يو بتاعه العمود. ده بيؤدي لايه؟ ده بيؤدي ان التشكلات بتكون زي بعضها، وبيخلي العمود والقميص بتاعه بيتحركوا مع بعض في مقابله الحمل. طيب الاف سي يو هنا يعني ممكن ما تبقاش 25، ممكن تبقى 30، بس 5 ميجا باسكال ده يعتبر اكبر فرق ممكن تلاقيه ما بين خرسانه العمود القديم وخرسانه القميص. يعني حتى يقول لك ايه ده، لو كان العمود زلط، المفروض حضرتك تدعم بخرسانه برضو زلط، بحيث ان انت تحاول تقرب الموديل فلوسيستي لبعض على قد ما تقدر يعني. طيب نكمل كده ونقول ان هو استخدم اف سي يو بنفس الاف سي يو بتاعت العمود، وضربها في الاريا جاكيت اللي هي مجهوله عندنا ما نعرفهاش، زائد 67 من 100 في 360 في 1 من 100 في اريا جاكيت، طبعا احنا بنحط نسبه تسليح 1%، فيطلع معايا هو ده الاريا جاكيت. طيب انا عايز اعرف سمك القميص. تعال نطلع نبص كده، هو فين الجاكيت يا جماعه؟ فين الاريا جاكيت اللي انا كنت عايز اجيبها؟ الاريا جاكيت هي المساحه المتهشره اللي بره القطاع القديم. طيب والمساحه دي بتساوي ايه؟
قال لي المساحة دي بتساوي، خد بالك إن ده كان بي العمود، اتزود عليه تي من هنا وتي من هنا، وده كان بي العمود اتزود عليه تي من هنا وتي من هنا. إذا مساحة القميص بتساوي المستطيل الكبير ده ناقص المستطيل الصغير، بالظبط كده. أهو بي زائد 2 تي تربيع ناقص بي داش. تمام، يعني كل ضلع تزود عليه 2 تي وتربيع عشان ده المربع المستطيل، المربع الكبير ناقص المربع الصغير. فانا عوضت هنا تعويض ما فيهوش غير مجهول واحد هو سمك القميص، فيطلع سمك القميص بيساوي 101 ملم. خلي بالك بقى معايا، لو العمود مربع يفضل ألا يقل سمك القميص عن 150 ملي. لو العمود مربع يفضل ألا يقل سمك القميص عن 150 مللي. تمام. ساعتها المساحة الجديدة بتاعت الاريا جاكيت هتساوي 350 زائد 2 في 150 الكل تربيع ناقص 350 تربيع، يطلع هي دي المساحة الفعلية بتاعت القميص. تمام. طب سؤال، لو العمود بتاعي ما كانش مربع، العمود هنا كان مستطيل. اه تعال نجرب كده. هي برضو على فكرة نفس المعادلة ما فيهاش مشكلة، ولكن المساحة الخارجية هتساوي ايه؟ هتساوي تي زائد 2 تي جاكيت زائد بي في بي زائد 2 تي جاكيت ناقص تي في بي، على ان هو ده مستطيل مش مربع. تمام. في الحالة دي حضرتك لما بتيجي تحسب التي وتطلعها، خلي بالك التي لازم تكون أكبر من 80 مللي، لازم تكون أكبر من 80 مللي. يعني هنا في القطاعات المستطيلة يفضل إن السمك بتاعنا ما يقلش عن 80 مللي، وطبعا 99% من الأعمدة اللي احنا بنقابلها هي أعمدة مستطيلة، وعلشان كده بتلاقي دايما ال 80 مللي ده هو المطبق دائما. تمام. طيب عايز اجيب التسليح، ما انت جبت بقى الاريا اكتشوال، مش احنا هنا جبنا الاريا اكتشوال وقلنا ان هي بتساوي 300 ألف مليمتر مربع. تعال نرجع تاني ونحسب، نعوض هنا ونقول إن الاريا جاكيت اريا ستيل بيساوي 1/100 في الاريا جاكيت. فأنا عايز أجيب الاريا جاكيت أهو، وأدي الاريا ستيل أهي بتساوي 28 فاي 12. سؤال بقى يا جماعة، هل الرقم بتاع 28 فاي 12 ده رقم نهائي؟ لا، هو مش رقم نهائي. طيب الرقم اللي انا بختاره هنا، قال لي بص هو الرقم اللي انت بتختاره هنا يفضل ان يكون بيقبل القسم على 4. يعني انت لما تيجي تنقي عدد حديد يفضل ان يكون الرقم ده، او مش يفضل، هو لازم الرقم ده يكون بيقبل القسمة على 4 علشان يسهل توزيعه حول العمود. تمام. طيب تعال نجرب، هنجرب ان احنا نرسم هنا كده. ادي القطاع القديم حضرتك بترسمه تو سكيل. لا مش تو سكيل، بس لازم يكون الابعاد واضحه يعني. القطاع القديم، وحضرتك بترسم لنا الزيادة 150 مللي من كل اتجاه، بتحط عليهم الأبعاد وبتبدأ تحط كانة في الدايرة أهي. أدي الكانة 6 فاي 8 عن المتر، وبتبدأ ترص الحديد بتاعك 28 فاي 12. طب افرض الحديد بتاعي طلع صغير، يبقى أنت حضرتك ملتزم هنا، ملتزم بإيه؟ قال لي أنت هنا ملتزم بإن حضرتك تحط الحديد 4 أسياخ في الأركان، وبعد كده بنحسب العدد بقى. 4 أسياخ في الأركان، بعد كده تشوف المسافة بين كل سيخ والتاني، والمفروض إن إحنا حافظين الكلام ده بإن المسافة بين كل سيخ والتاني لا تزيد عن 150 مللي، لا تزيد عن 150 مللي. فحضرتك لما بتبص هنا بتلاقي نفسك إن أنا دي بقت كام؟ 100 و100 200 سوري، 150 و100 250 و350 يبقوا 600. 600 يبقى أنا عايز أقسمها ل5 مسافات، فتبدأ تحط الحديد بتاعك هنا. ده الكلام ده امتى؟ لو العدد بتاعك طلع صغير. لكن طالما العدد بتاعك طلع 28 في 12، فكده العدد أصبح مناسب إن هو يتوزع. أدي 4 أسياخ في الجناب، يفضل 24 سيخ، هتحط 6 في كل ضلع. باينة أوي، مفيش أي مشكلة. كده مفضلش غير عنصر واحد بس، هو ده اللي احنا عايزين نصممه وبعد كده نحطه على الرسم. ايه هو العنصر ده؟ قال لي العنصر ده هو الشير كونكتورز. بس ناخد بالنا بس من حاجة هنا، إن إذا زاد سمك القميص عن 160 مللي فإنه يتم وضع شبكة حديد انكماش داخلي، أي بيتم تقسيم الأسياخ على صفين.
يعني لو دي كانت ازيد من 160 مللي كنت هتحط الاسياخ هنا على صفين، صف لازق هنا وصف تاني لازق جنب العمود هنا، وتعمل طبعا كانة جديدة حوالين العمود الصغير. يبقى كده الحديد محطوط على صفين زي الصور اللي قدامنا هنا دي. بتلاقي هنا حضرتك ادي العمود وادي طبقة تسليح جديدة وبتحط عليها الحديد. طيب تعال نشوف بقى آخر عنصر في التصميم وهو حساب عدد الشير كونكتورز. الشير كونكتورز مش رقم عشوائي كده بيتحط، لا لازم أحسب العدد ده. قال لي بيتم حساب مقاومة القص بين الخرسانة الأصلية وخرسانة الترميم. أنا عايز أعرف القص الاحتكاك اللي بيتم ما بين الخرسانة الأصلية وخرسانة الترميم. أول حاجة المفروض تحسبها هو قوى الاحتكاك اللي ما بين الركام وبعضه. فبيقولوا إيه؟ بيقولوا إن البي فريكشن القوة الاحتكاك دي بتساوي 75% في اف بي يو في الاريا اف في الميو اف. إيه كل ده؟ قال لي الاف بي يو هو البوند سترينث اوف كونكريت، مقاومة التماسك بتاعة الخرسانة، مقاومة التماسك بتاعة الخرسانة. التماسك مع مين؟ ما بين الخرسانة القديمة والخرسانة الجديدة، مقاومة التماسك ما بينهم. طب ودي بتساوي إيه؟ قال لي مقاومة التماسك بتساوي 3 من 10 جذر اف سي يو على جاما سي. 3 من 10 جذر اف سي يو على جاما سي. طب بالنسبة للميو اف، قال لي الميو اف ده معامل الاحتكاك ما بين الخرسانة القديمة والجديدة، واحنا بناخده بنص. طب والاريا اف، قال لي دي المساحة اللي عليها الاحتكاك. طب والمساحة دي عبارة عن إيه؟ قال لي ما هي القميص بيحتك مع العمود القديم في مساحة، المساحة دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن المساحة السطحية للعمود القديم، المساحة السطحية للعمود القديم. تاني حاجة إن حضرتك تحسب الأشاير الأفقية. تعالى بقى إيه نحسب بالراحة. أول حاجة إحنا خدنا ميو بيساوي نص. طيب المساحة السطحية اللي أنت قلت عليها المساحة السطحية للعمود القديم، للعمود القديم. يعني هو عشان مربع يبقى 4 في عرض العمود، يعني محيط العمود في ارتفاعه الحر، محيط العمود في ارتفاعه الحر. وادي ال 2 متر 40 اللي كانوا عطاها لنا في اول المساله. فجبنا الاريا اف اهي، ادي الاريا اف بتاعتنا. طيب تمام. بعد كده هنجيب مقاومة التماسك 3 من 10 جذر اف سي يو على جاما سي. عوضت عنها بالاف سي يو ب 25، يطلع بيساوي 1.22 من 100 ميجا باسكال. تمام. يبقى البي فريكشن بيساوي ايه؟ بيساوي 75 من 100 في مقاومة التماسك في الاريا اف في الميو. عوضت طلعت ان قوة التماسك عبارة عن 1543 كيلو نيوتن. يعني انت عايز تقول لي ان الخرسانة ماسكة في اختها، ماسكة القديمة ماسكة في الجديدة بقوة تماسك ما بينهم قيمتها 1543 كيلو نيوتن. تمام. طب هو اصلا القميص كان شايل كام؟ كان شايل 2040 احنا حاسبينها. طيب يبقى لو هو القميص شايل 2040 ويقدر بالتماسك بس ينقل منهم 1543 للعمود الاصلي، يبقى بقيه القوه مين اللي هينقلها؟ الشير كونكتورز اكيد. بقيه القوه الشير كونكتورز هي اللي هتقدر تنقلها من هنا لهنا. طيب نرجع نركز في الحته دي تاني عشان الناس تبقى فاهمه بس. العمود بعد ما يتدعم هيبقى شايل كله على بعضه كده 3500 كيلو نيوتن. العمود اللي في النص بيقدر يشيل 1480 1460 بس. طب في 2040 هيشيلهم القميص. طب ازاي العمود هينقل ال 2040 دي من قلب العمود للقميص؟ يعني ازاي القوة هتسري من قلب العمود للقميص؟ قال لي عن طريق ان القميص ده ماسك في العمود كويس قوي بقوة احتكاك. يعني هو بينقل عن طريق قوة الاحتكاك بالظبط كده. بس قوة الاحتكاك هنا ما تقدرش تنقل غير كام؟ 1543. اذا كده القميص مش هيتحمل غير 1543. لسه عايز انقل الباقي ال 497 دول. قال لك تنقلهم عن طريق الشير كونكتورز. يبقى انت كده نقلت القوه من قلب العمود للقميص من غير الاحتكاك. يعني لو انت ما خشنتش العمود، لو انت ما حطيتش مواد لحمه ما بينهم، لو انت ما شلتش الكفر بتاع العمود، لو انت ما حطيتش شير كونكتورز، القميص ده مش هيبقى ليه اي لازمه، مجرد غلاف كده انت صبه حوالين العمود بس. انا ازاي بنقل؟ عن طريق الاحتكاك وعن طريق الشير كونكتورز. عشان كده بخشن العمود وعلشان كده بحط شير كونكتورز.
طب عايز اعرف الشير كونكتورز قد ايه؟ قال لي عدد الشير كونكتورز بيساوي حمل اللي شايله الشير كونكتور مضروب في 1000 مقسوم على الكيو شير بتاعت الحديد. طب بكام الكيو شير؟ قال لي الكيو شير بتساوي 25% اف واي في اريا فاي. تمام. طيب اف واي اللي هي ايه؟ مقاومه الشد بتاعت الحديد يعني. الشير الحديد بيشيل شير ربع مقاومه شده. ربع مقاومه شده ضربت في المساحه عشان يبقى حمل. تمام. فلو قلنا ان انا هستخدم شريط كونكتورز 10 مللي، لو قلنا ان احنا هنستخدم الشريط كونكتورز 10 مللي والجريد بتاعتها 360 على 520 والحديد المشرشر العادي، يبقى عدد الشير كونكتورز بيساوي ايه؟ بيساوي القوة اللي انت عايز تنقلها، القوة اللي انت عايز تنقلها مضروبة في 1000 عشان تبقى بالنيوتن، مقسومة على 25% في الاف التيميت. هنا خد بالك ان التعويض هنا بالاف التيميت وليس الاف يلد. قوة الشير هي ربع الاف التيميت، قوة الشير هي ربع الاف التيميت، مضروبة في مساحة السيخ اللي احنا قلنا ان هو 10 مللي يبقى 78 مللي. طلع معايا 49 كونكتور. 49 الرقم اللي انت محتاجه 49. ركز قوي في الرقم ده، الرقم ده يا جماعه هو المينيمم. ايه ده؟ يعني الرقم ده مش الحقيقي؟ عمر الرقم ده ما يطلع حقيقي، بس الرقم ده بيعرفني ان ده المينيمم. خد بالك ان ساعات في بعض المسائل لما تيجي تحسب هتلاقي مثلا ان البي فريكشن هنا طلعت برقم اكبر من الرقم اللي المفروض كان القميص يشيله. اذا القميص ده مش محتاج شير كونكتورز. غلط. الشير كونكتورز دي حاجه ضروريه لازم تتحط. فلما بتيجي تحسب هنا مثلا هتلاقي ان الشير كونكس طالع معاك بصفر. ايوه الصفر ده هو المينيمم لكن مش الحقيقي. الحقيقي بيتحسب بالطريقه اللي احنا هنشوفها دلوقتي. بكام بقى الحقيقي؟ قال لي حضرتك هتيجي هنا كده وتبص على العمود بتاعك. هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان العمود بتاعك اهو ارتفاعه من هنا، من وش الكاميرا اللي هو قاعد عليها لغايه وش الكاميرا اللي فوق 2 متر و40 سنتي. صح الكلام كده؟ تمام. حضرتك بتعمل ايه؟ قال لي بتحط الشير كونكتورز بهذه الطريقه. انت عايز تحط شير كونكتورز على قد العمود القديم. تمام. بتعمل ايه؟ قال لي بص، بتبدأ ترص الشير كونكتورز هنا على مسافات لا تزيد عن 300 مللي. بتبدأ ترص الشير كونكتورز على مسافات لا تزيد عن 300 مللي. اه. طيب وده من انهي ناحية؟ قال لي بص، ده وجه اول. في الوجه التاني من العمود الشير كونكتورز متبقاش على نفس المسافة. امال بعمل ايه؟ بطلع بيها لفوق سنة فبتبقى على 75% من 300 مللي. بعد كده الوجه التالت بطلع لفوق سنة فبتبقى على نص البي. وفي الوجه الرابع بوصلها للربع بحيث ان الشير كونكتورز متبقاش كلها على مستوى افقي واحد. طيب تمام. 300 مللي. طب احنا قلنا ان المسافة دي كلها كده 2400 مللي. 2400 على 300 مللي يعني 8 صفوف بالظبط كده. حضرتك هتحط 8 صفوف، 8 في كل وش. في كل وش حضرتك هتحط 8. 8. طيب والمسافة الأفقية كام؟ ادي المسافة الأفقية برضو المفروض ما تزيدش عن 300 مللي، بس ده العمود أصلا 350 مللي أهو. إذا في الحالة دي حضرتك هتحط اتنين أهم زي ما هم مرسومين كده. يبقى أنا عندي كل وش فيه كام؟ 8. 8 مستويات رأسية أهم، واتنين في كل مستوى يبقى 16. 16 وكل وش منهم فيه 16 يبقى أنا معايا 16 في 4 ب 62. سوري، 16 في 4 ب 64 شير كونكتور، ب 64 شير كونكتور. تمام. هم دول عدد الشير كونكتورز الاكتشوال. يبقى اللي حضرتك بتحسبه طلع 49. يبقى انا كده العدد المطلوب اكبر من 49. يبقى تمام وانا استخدم الشير كونكتورز دي. ممكن زي ما قلت لك الكالكوليتد كونكتورز ممكن تكون صفر لان مثلا الحمل كله بينتقل بالفريكشن، لكن في الحاله دي لازم برضه تحسب الاكتشوال. مفيش تدعيم عمود من غير شير كونكتورز، من غيره يبقى التدعيم كله غلط. تمام كده. ده بالنسبة لتدعيم الأعمدة دي. في مثال واحد بس موجود كمان في الكتاب ممكن نبص عليه بصة سريعة. هو مثال برضو على نفس الموضوع ولكن هنا العمود شكله مختلف. العمود كان عمود ركن. لما نبص في البلان بتاعنا هنا فإحنا بنتكلم على العمود ده.
العمود ده المفروض لما يتدعم يتعمل له قميص حواليه، ولكن اللي حواليا دول جيران يا جماعة، أنا مش هقدر أدخل بالقميص بتاع عمودي جوه الجار، فبضطر أعمل القميص من ناحية واحدة بس، وهي الناحية اللي جوه أرضي. علشان كده بتلاقي شكل القميص بالشكل ده. تفتكر القميص اللي بالمنظر ده هل كفاءته زي القميص اللي كان بيحيط العمود من 4 جهات؟ لا طبعا، كفاءته بتبقى أقل كتير، علشان كده ما بنلجألوش غير في حالات صعبة شوية. طيب تمام، قول لي كده، الاختلاف الوحيد ما بين العمود ده والعمود التاني اللي أنا صممته، ايه الاختلاف الوحيد؟ قال لي الاختلاف الوحيد هو طريقة حساب الاريا جاكيت. طريقة حساب الاريا جاكيت. قول لي كده الاريا جاكيت بتساوي ايه؟ بتساوي طبعا المستطيل الكبير ناقص المستطيل الصغير برضه. بس المستطيل الكبير هنا ابعاده ايه؟ ابعاده عبارة عن بي زائد تي في تي زائد تي. ايه ده؟ يعني انت عايز تقول ما تنساش ان انا زودت من اتجاه واحد بس. الاختلاف الوحيد في المسألة هنا هو ان حضرتك زودت سمك واحد فقط من اتجاه واحد فقط. تمام. فبتلاقي الاريا جاكيت بتساوي تي زائد تي كولوم زائد تي جاكيت مضروبه في بي كولوم زائد بي تي جاكيت ناقص التي كولوم في البي كولوم. تمام. في حاجة أخيرة بس عايز أبينها، وهو إزاي بنحسب المساحة اللي بيخدمها العمود. لما بنبص هنا في البلان هنا بنلاقي مثلا عمود زي ده، عمود زي ده. ممكن تقول لي المساحة اللي هو بيخدمها كام؟ حضرتك بتبص هنا بتلاقي إن المسافة بين العمود ده والعمود ده مكتوب هنا إنها 5 متر. الاريا ميثود أو طريقة توزيع المساحات بتقول إيه؟ بتقول إن العمود ده والعمود ده كل واحد فيهم هياخد نص المسافة. تمام. طب بالنسبة للعمود ده والعمود ده برضه مسافة 5 متر، يبقى العمود ده والعمود ده كل واحد فيهم هياخد نص المسافة. طب بالنسبة للعمود ده والكاميرا اللي هنا دي، قال لي دي 4 متر، يبقى كل عمود هياخد برضه 2 متر. طب وهنا برضه كل عمود هياخد 2 متر. إذا فين المساحة اللي بيخدمها العمود دي؟ هي المساحة اللي في النص هنا دي. طب والمساحة دي قيمتها كام؟ دي كانت 5 خدت منها 2 ونص، ودي كانت 5 خدت منها 2 ونص، يبقى دي 5 متر. طب ودي كانت 4 خدت منها 2، ودي كانت 4 خدت منها 2، يبقى دي المساحة 4 متر. إذا العمود ده المساحة اللي هو بيخدمها 5 في 4. طب ممكن تقولي العمود ده مساحة اللي بيخدمها كام؟ أهي المساحة اللي بيخدمها أهي. هوصل برضه من منتصف البلاطة كده، يبقى هي دي المساحة اللي هو بيخدمها. طب ودي أبعادها كام؟ 2 متر في 2 ونص. تمام. هي دي الاريا ميثود اللي احنا بنتبعها، ومنها بتقدر تضربها بعد كده في حمل البلاطة وحمل الأعمدة الكمرات والحوائط، وتضرب في 1.5 و1.1. طب ما حد صح، احنا ما قلناش ايه هي 1.5 وايه هو 1.1. لما نرجع هنا تاني نبص على 1.5 وعلى 1.1، فبنلاقي ايه؟ بنلاقي إن ال1.1 هو الأون ويت بتاع العمود اللي حضرتك حاطه. العمود ده ليه وزن، فالأون ويت بتاعه 10%. خلاص حطينا 1.1. أمال إيه بقى ال1.5؟ قال لك ال1.5 دي هو عشان الالتيميت لود. ما تنساش ان انا كل الطريقه اللي انا بتبعها هي طريقه الالتيميت، فانا بضرب الحمل في ايه؟ في 1.5. يبقى ال1.5 هنا يا جماعه هو عشان احول اللود من وركينج لالتيميت. طب وايه هي ال1.1؟ هو الوزن او الاون ويت بتاع العمود اللي انت شغال عليه. طب وهي الان اف؟ هي عدد الادوار اللي انت شغال عليه. الامثله كتير، بتلاقي في الشيت عندك بعض الأمثلة، زي مثلا المثال ده. بيقول إيه المثال ده؟ بيقول أو مثال زي ده كده، بيقول internal RC column with 25 في 80 سم dimensions تعطيك سمك السلاب 20 سم، اللايف لود 300، والوول لود ب 200 كيلو على المتر المربع. check the safety of this column. number of floors are 3. بيقول لك إن دلوقتي لو كان عدد الأدوار 3، وأعطيك كمان مقاومة الشميز، أعطيك مقاومة الشميز ب 200 للشميز، 200 للكولوم و300 للشميز. اهو بيقول ان الكمبريسيف سترينث كولومز اند شيميز ار 200 اند 300، 200 و300. طب انا احسب ده ازاي؟ يبقى زي ما قلت لك، ادي مثلا عايز العمود اللي في النص ده، ده هو 8 متر من هنا و8 متر من هنا، يبقى واخد 4 من هنا واخد 4 من هنا، يبقوا 8 متر. طب و6 و6 يبقى 3 و3 يبقوا 6 برضه، يبقى هو بيخدم مساحة قيمتها 8 في 6.
اضرب بقى المساحة دي 8 في 6 مع وزن البلاطة مع مجموع عليها اللايف لود مجموع عليها الوول لود، وتقدر تحل المسألة بمنتهى السهولة طبعا بعد ما تضربها في 1.5 في 1.1 وتضرب في 3 كمان اللي هو عدد الأسهم. بتعمل تشيك، لو طلع معاك العمود unsafe بترجع طبعا أبعاد العمود فين؟ أبعاد العمود اهي. لو طلع معاك unsafe بتقول أنا هعمل قميص. طيب ولو طلع معايا سيف مش هنغلب برضه. لو طلع معاك سيف فانا برجع اجي اقول لك هنا احسب سمك القميص، لو عرفت ان انا هزود عدد الادوار الى 7 فانت بتحسب حمل جديد وبتقارنه بقدره العمود وتعرف ان هو انسيف وتبدا تصمم قميص. في مثال اخر على الكلام ده، آه، ولكن المثال ده يا ريت يعني ايه ما حدش حل المثال ده. مثال رقم تمام. مثال رقم 3 بيعتبر من الأمثلة المهمة قوي، يا ريت لو برضو إيه الشيت بتاعنا عبارة عن مثال رقم 1 ومثال رقم 3 فقط لا غير. تمام. وشكرا ليكم ونتقابل في فيديو للمحاضرة اللي جاية.